انت شو متحملة هيج؟ إيه ما فهمت قصدك. لا تظلين تضمين، ترى نظراتك فاضحتك ومبين ايش قد انت تحبيه. الحب لما يكون من طرف واحد يصير بلا معنى. آسف، شهد خابرتني رادت مني شغلة. سلمت لي عليها؟ بصراحة لا، هي أصلا ما تدراني هنا.